السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وليدات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نبداو باول درس اللي عندنا في مستوى الثاني بكالوريا خيار فرنسي. يعني اكيد غادي نهتموا بالشعبتين بجوج اولا بالخيارين بجوج، كل واحد خاصو يبقى لنا على خاطره، ما عندناش مشكل. اذا كيف ما قلت لكم غنبداو باول درس ان شاء الله. عندنا مستوى ثاني بكالوريا يتعلق بسكون ابيل ايتود دو فونكسيون. ملي كنتكلم على ايتود دو فونكسيون خاصنا نفهموا اولا قبل ما نبداو اولا قبل ما ندخلوا في لي ديتاي اولا قبل ما ندخلوا في لي كور اللي عندنا ان شاء الله في هذه السنه هذه، خاصنا il faut comprendre d'abord خاصنا نفهموا قبل qu'est-ce que ça veut dire une fonction. خاصنا نفهموا قبل qu'est-ce que ça veut dire étude de fonction، شنو هو لوبجيكتيف ديالنا. دونك اللي خاصك دير في بالكم وليدات هو انه خاصنا نفهموا هذه المسائل هذه. اللي خاصنا نديرو في بالنا هو انه ملي كنتكلم على سكون ابيل ايتود دون فونكسيون سيتادير شنو عندنا، شنو هو لوبجيكتيف ديالنا. لوبجيكتيف سو كو انه كنعطيوك واحد لا فونكسيون اف، كنعطيوك واحد ليكسبريسيون دو نابورت كيل فونكسيون، كنعطيوك واحد ليكسبريسيون اف كيكون لوبجيكتيف ديالك هو انك ترسم لينا سكون ابيل لا كورب. سكون ابيل لا كورب يعني لا كورب سيتادير سي دو اف يعني المنحنى. Ça c'est l'objectif. ولكن باش اننا نرسموا واحد المنحنى اللي هو صحيح شنو عندنا بليزيور ديتاي، عندنا بزاف ديال لي كيسيون اللي خاصنا نجاوبوا عليهم قبل، وهذا الشيء اللي كيوضحوا العنوان ديال الدرس. العنوان ديال الدرس ايتود دو فونكسيون. كيسكو سا في دير ايتود؟ ملي كنتكلم على دراسه او بيان ايتود سيتادير عندنا بليزيور ايتاب، يعني عندنا بليزيور ايتاب. مزيان عندنا مجموعه من الخطوات او مجموعه من الاسئله. ملي كنتكلم على فونكسيون c'est une application ou bien on peut dire c'est une relation. C'est une relation qui associe deux ensembles. اللي خاصنا نفهم بعدا نفهم لوبجيكتيف ديال لو كور هو انك ما يمكنش انك تجي وترسم المنحنى نيشان. كيف ما قلت كاينين بزاف ديال لي ديتاي، كاينين بزاف ديال لي زيتاب اللي خاصني نتبعهم، كاينين بزاف ديال لي كيسيون اللي خاصني نجاوب عليهم. عادي يمكن لي انني نرسم واحد المنحنى صحيح، وهذا الشيء ان شاء الله هو اللي غادي ندير بالتدرج. مزيان. المسألة الثانية اللي خاصنا نعرفها، خاصنا نعرف دابور كيسكو سا فو دير لا ديفينيسيون دون فونكسيون. كيسكو سا فو دير اون فونكسيون دابور، وهذا الشيء اللي بغيتكم وليدات تعرفوا في هذا الفيديو هذا. دونك غادي نبداو ان شاء الله avec une définition d'une fonction. Qu'est-ce que ça veut dire une fonction? On appelle une fonction, c'est une relation qui associe deux ensembles. C'est une application, c'est-à-dire ملي كنهضروا على لي فونكسيون c'est-à-dire عندنا plusieurs formes باش نقدروا اننا نديفينيو une fonction. Une fonction c'est une relation ou bien application qui associe deux ensembles. C'est une relation ou bien une application qui associe deux ensembles، يعني كتربط بين مجموعتين. وهذا الشيء اللي مشينا لي بوكان، مشينا للكتوبه ديال يعني تعاريف عالميه فيما يتعلق بالتعريف ديال العدديه غنلقاوهم كيعرفوها بالشكل التالي. une application ou bien une fonction c'est une application qu'on note f يعني نرمز لها ب f نسبه للحرف الاول اللي هو فونكسيون. بيان سور عندنا بليزيور نوتاسيون، يمكننا نرسموها جي، يمكننا نكتبوها h، يمكننا نكتبوا k، mais dans le cas général qu'on note f. donc c'est une application qui va d'un intervalle d de f qui inclut dans R, c'est-à-dire d de f c'est une partie de R à valeur dans R. C'est une relation qui associe deux ensembles, le premier ensemble et le deuxième ensemble. يعني علاقة تربط بين مجموعتين. C'est une relation qui va ou bien c'est une application qui va d'un ensemble يعني تنطلق من واحد l'ensemble d de f qui inclut dans R, c'est une partie de R à valeur dans R, tel que à chaque x on associe f de x. On associe f de x, c'est-à-dire كناخذوا واحد ليليمون x من دي دو اف كيعطينا واحد العنصر جديد شنو كيتسمى اف دو اكس. الا مشينا مزيان في لي ديتاي ديال هاد لا ديفينيسيون هادي اشنو غادي نلقاو؟ غنلقاو ان كاينه ان ديفيرونس انتر اف و اف دو اكس. ملي كنتكلم على اف هي لا ريلاسيون، رد البال، اف هي لا ريلاسيون، هي لابليكاسيون، هي التعلقه. ملي كنتكلم على اف دو اكس سكون ابل l'image de x par f. c'est-à-dire الصورة ملي كنتكلم على f de x c'est une image، يعني صورة، يعني أنها f de x شنو يمكن نستنتجو؟ هي عبارة عن عدد حقيقي، ما هو إلا عدد حقيقي. أما f هي لا ريلاسيون، هي لابليكاسيون. يعني كاين واحد الخطأ شائع شنو كيقول لك on considère la fonction f de x. لا، f de x ماشي فونكسيون، f de x c'est juste une image، عبارة عن عدد حقيقي فقط. إذا كاين فرق ما بين f و f de x. ملي كنتكلم على f راه هي العلاقة، هي الدالة. أما ملي كنتكلم على f de x عبارة عن صورة. مزيان. أما بالنسبة ل x
s'appelle l'antécédent. يسمى l'antécédent يعني سابق. يعني سابق. On prend un exemple. شنو عندنا؟ مثلا on considère la fonction f de x est égale à 2x plus 1. متفقين؟ On pose que x égale à 1. هذا هو l'antécédent. هذا هو l'antécédent اللي عندنا. متفقين؟ Donc calculons l'image de 1, c'est-à-dire f de 1, à chaque fois on trouve x, on remplace par 1. Donc 2 multiplié fois 1 plus 1, c'est-à-dire 2 plus 1 égale à 3. Alors, le résultat اللي خرجت لنا هنا 3 شنو كتمثل؟ C'est l'image. L'image de quoi? L'image de la valeur 1. C'est l'image de la valeur 1. إذا شنو يمكن نزلجو؟ c'est la fonction f, c'est une application qui va d'un ensemble d de f qui inclut dans R à valeur dans R. tel que à chaque x on associe f de x. يعني علاقة تربط بين مجموعتين. كتاخذ عنصر من l'ensemble الأولاني كتخشيه وسط الدالة كدير لا فونكسيون لي زوبيراسيون ديالها كتخرج لي برودوي جديد اللي كيتسمى l'image de la valeur x. دونك وليدات قبل ما نساليو لهاد لا فيديو هذا عندي واحد لا غومارك تري امبورطونت شنو هي هو انه الا مشينا في لا ديفينيسيون لا وضحنا لا ديفينيسيون دي فونكسيون قلنا اون فونكسيون سي اون ريلاسيون او بيان سي اون ابليكاسيون كي اسوسي دو زونسومبل يعني علاقه تربط بين قيمتين او تربط بين مجموعتين. الا جينا وضحنا هاد الشيء اون كونسيدير لونسومبل او واحد لونسومبل سميتو او اي اون كونسيدير واحد لوتر لونسومبل شنو سميتو لونسومبل اف. بيان سور كو لونسومبل او contient des éléments. La même chose pour l'ensemble F. La même chose. متفقين مزيان. ملي كنقولوا c'est une relation c'est-à-dire qui est associée deux ensembles, c'est-à-dire à chaque fois on calcule l'image de n'importe quelle valeur de l'ensemble E, on trouve واحد l'élément كاين هنا كاين في l'ensemble F. هادشي اش كنقولوا x كناخذوا من المجموعه الاولى لا فونكسيون كدير لي زوبيراسيون ديالها كتخرج لي برودوي جديد فين كاين في l'ensemble F. هادشي اللي كنوضحوا هنا بمعنى à chaque fois on prend واحد l'élément هذا c'est-à-dire admet une imaginaire. Had l'élément, la même chose, possède une image. Hada, la même chose. Donc, ملي كنتكلم على définition, c'est-à-dire chaque élément de l'ensemble E possède au plus, على الأكثر. C'est-à-dire شي قلنا في la logique, au plus une valeur dans l'ensemble F. يعني أن كل عنصر من المجموعة شحال عنده من قيمة أو شحال يمكن ليه يقبل من قيمة كاينة في المجموعة الثانية يقبلوا يا إما قيمة وحدة يا اما والو بمعنى ما يمكنش يديباسي واحد يعني او بلس. ملي كنقول او بلس يعني كل عنصر هذا العنصر مثلا شحال عنده من صوره عنده يمكن ليه يكون عنده صوره واحده ما يمكنش ان عنصر نلقاو عنده اكثر من صوره بنفس الداله. نوضح لكم هذه المساله هذه مثلا سي اون برون مثلا اف دو اكس est égal à 1 plus par exemple x plus 1. Si on prend par exemple f de 0 f de 0 est égal à 0 plus 1 c'est-à-dire est égal à 1. واش زيرو شحال عنده من ايماج؟ عنده ايماج وحده اللي هي اونيك اللي هي واحد. C'est-à-dire on dit que 0 admet au plus une valeur dans f. شنو هي لا فالور اللي كاينه هنا؟ C'est-à-dire par exemple on a l'élément 0 هنا. Alors l'image ديالو شنو هي؟ هي 1. C'est-à-dire 0 en relation avec e. شنو هي لا relation اللي كتربط avec 1؟ شنو هي لا relation اللي كتربط ما بين 0 و e؟ هي f. C'est-à-dire انني الا خديت 0 خشيت وسط لا فونكسيون f بيان سور لا فونكسيون f كدير لي زوبيراسيون ديالها كتخرج لي برودوي جديد اللي هو واحد. فين كاين واحد؟ كاين في لونسومبل الثاني. هو ليكسبريسيون هو لا ديفينيسيون اللي كتبين ان f c'est une relation qui va d'un ensemble d de f qui inclut dans R à valeur dans R tel que à chaque x on associe f de x. C'est-à-dire que on prend l'élément من l'ensemble الاول هو x كنخشيو في وسط الداله f كتخرج لنا برودوي جديد فين كاين في لونسومبل R سي تو. دونك اشنو قلنا ان كل عنصر من المجموعه الاولى ادمي او بلس اون فالور او بيان اون ايماج دو لونسومبل الثاني. الا كان عندي واحد ليليمون مثلا هذا ليليمون هذا x عنده هاد ليماج او ميم طون عنده ايماج اخرى. الا كاين واحد العنصر عنده جوج ديال لي زيماج هذه ما بقاتش داله ما كنقولوش c'est une fonction. Donc c'est une remarque très importante, c'est-à-dire tous les éléments de l'ensemble de départ admet au plus une valeur dans R ou bien dans l'ensemble الثاني. عقل عليها مزيان راه ما يمكنش واحد العنصر يكون ملي مادام كتقول انها داله اذا ما يمكنش ان واحد العنصر تلقى عنده جوج ديال لي زيماج جوج ديال الصور. لا راه كل عنصر عنده على الاكثر يا اما تلقى عنده صوره يا اما ما تلقاش عنده. متفقين وليداتي؟ دونك هذه كانت واحد لا غومارك تري امبورطونت اللي خاصنا نردوا ليها البال في الكور ديال لي فونكسيون.